امزح معك. صرت تيجي تدق فينا تعصب علينا. لا، أبي ميت. الله يرحمه. على الله. بس هي عليك حكم. اسمع، أنا بس حدا يقول لي الله يرحمه. مش سامعك، مش سامعك. تمام هيك الصوت؟ اه تمام. أنا مرة واحد قال لي الله يرحمه، تمام، قلت له عقبال. قد ما قد ما ردودي هيك والله العظيم. طب الله يرحمه، عقبالك يعني، عقبالك انه بالرحمة، يعني شيء منيح عادي. لا لا، عقبالك معناته انه انت كمان مروح موت. ما هيك يعني، بيكون جاي اجره، الله يرحمه. والله مشغول بالموت والله. اي والله العظيم. علاء يا اخوي والله كفو، فتفت والله كفو، MG بغيابك شكرا، مصطفى، ميمي، نسر.